العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل، علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل. قد رحلوا في الفلك العالي، في الأرض لهم عقل يرحل. قد وفق ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل. العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول. بسم الله الرحمن الرحيم. أولاد الأعزاء في بلد الحبيب العراق، وأيضا في باقي البلدان ممن تتشابه مناهجنا معهم، اليوم نكمل وياكم طريقة رسم الخطوات للمنهج المطلوب من رسومات في الفصل الخامس والرابع والثالث والثاني والأول في كتاب الأحياء الصف السادس العلمي. وصلنا اليوم إلى رسم الخلية العصبية في رسوم الفصل الثاني، وهي آخر رسم من رسوم الفصل الثاني. كيف يمكن رسم الخلية العصبية؟ يوجد 4 أنواع من الخلايا العصبية، وهي الخلية العصبية أحادية القطب، والخلية أحادية القطب كاذبة، والخلية ثنائية القطب، والخلية متعددة الأقطاب. طبعا هذه الخلايا أحادية القطب رسمها موجود بكتابكم، هاي يعني صارت عندكم. وأحادية القطب الكاذبة راح نرسمها، هذا شكلها أحادية القطب الكاذبة. نرسم رسم بهذا الشكل، جسم الخلية العصبية بهذا الشكل، ثم خط بهذا الشكل، وخط صغير بالجهة المقابلة. هذا أول خطوة. الخطوة الثانية أن نسوي 7 خطوط منحنية تحت الخط الأول. 1 2 3 4 5 6 7. ونرسم التشجر أو الالتقاء العصبي العضلي، ونحدد مواقع العضلات، ويكون الرسم الآن واضح. ومن هالجهة أيضا نكمل 1 2 3 4 5 6 وهذه 7، بس شنو صغيرة هنا كبيرة. ونسوي هنا تفرع أيضا عصبي. الآن هذا نأشر عليه جسم الخلية العصبية، وهذا الوسط نواة، وأيضا مكوناتها السيتوبلازم وغيرها. تحاط الخلية العصبية بغمد يسمى الغلاف النخاعيني. غلاف سموه الغلاف شنو نخاعيني. وظيفته عدم تشتيت السيلة العصبية عندما تكون المسافة بعيدة. وأيضا هنا عضلة، ارتباط عضلي عصبي، وهذا محور الخلية العصبية، هذا محور، وهذا المحور نهاية الجهة الأخرى يمتد المحور هالجهة، وهذا بنهايته شنو؟ تشجر. إذن 1 2 3 4 5 تأشيرات وهاي 6. تقدر تكتب نواة لله تبعدني. هاي هذا رسم خلية عصبية ثنائية أو أحادية القطب كاذبة. أحادية القطب شنو؟ كاذبة. طبعا اللي يشوفها يقول لها قطب، بينما بالحقيقة هي شنو؟ كلها محور، ما بيها تشجر أو قطب كبير
من الجسم، لذلك سميت أحادية القطب شنو؟ كاذبة. الرسم الثاني ثنائية خلية عصبية ثنائية القطب يكون بهذا الشكل. لاحظ نرسم خلية عصبية ونخلي للجسم الخلية فرد تشجر خاص أو يعني بروز خاص، ثم أيضا منحني بهذا الشكل، ونحدد أيضا 7 منحنيات جوا 2 هاي 3 هاي 4 5 6 وهاي 7، وأيضا نخلي تفرع لتشجر، وأيضا خلايا عضلية أو عضلة، وهنا هذه عضلة، وهذا محور الخلية العصبية محور، وأيضا المحور محاط قلنا بمن بغلاف نخاعيني، هذا أيضا غلاف شنو؟ نخاعيني. وجسم الخلية العصبية أيضا هذا الجسم الخلية العصبية، ويطلع من جسم الخلية مجموعة من التفرعات، تفرع واحد يتفرع إلى عدة تفرعات أخرى، هذا التفرع يسموه تشجر واحد، وبذلك تكون خلية ثنائية القطب، هذا قطب وهذا قطب، هاي ثنائية شنو؟ القطب. أما النوع الثالث فهي متعددة الأقطاب. المتعددة الأقطاب ما عندنا مجال، أنا راح أرسمها. متعددة الأقطاب يعني فيها هواية من شنو؟ من البروزات من الجسم، جسم الخلية العصبية، هواية من البروزات المتشجرة من جسم الخلية العصبية. طبعا بالمناسبة خلي الرسم مالتي رسم موثوق به، مو أخلي رسم أشبه برسم يعني الابتدائية وما شابه، رسم يشبه الكتاب إلى حد ما، رسم بموضوعية. فلاحظ هاي خلية عصبية متعددة الأقطاب، لذلك صارت واسعة. هذا جسم الخلية، جسم الخلية العصبية، وتسمى العصبونة قلنا، وهاي بها نواة، والنواة بها حبيبات تسمى حبيبات نسل، حبيبات نسل وهي مراكز لتجمع البروتين، وذني مجموعة من التفرعات التي تسمى تشجرات، وهذه التشجرات أيضا تتوسع من جسم الخلية العصبية. وهذا المحور أيضا مقسم إلى 7 شنو منحنيات، 1 هاي 2 هاي 3 هاي 4 هاي 5 و6 و7 منحنيات. ونقدر هنا أيضا نخلي عضلة، ويكون الناتج جسم خلية عصبية متعددة الأقطاب. متعددة شنو؟ الأقطاب، خلية عصبية، نفس التأشيرات، تشجرات جسم الخلية. وهذا محور الخلية العصبية، والمحور أيضا مغطى بمن؟ محاط ب قلنا مثل ما اتفقنا شنو؟ الغلاف النخاعيني، وقلنا وظيفته عدم تشتيت السلة العصبية. وهذا عضلة، وهذه خلية متعددة عصبية متعددة الأقطاب. هذا فيما يتعلق برسم أنواع الخلايا العصبية، راح زميلكم يركز عليها واحدة واحدة، وإن شاء الله استفاديتوا، ونلتقي وياكم بعون الله في درس آخر حتى نوضح لكم رسوم الفصل الثالث إن شاء الله. السلام عليكم.